إن ممن ينتحل هذا الأمر ليكذب حتى أن الشيطان لا يحتاج إلى كذبه. إن أحدهم يسمع الكلمة فيحط عليها 10. لو قام قائمون بدأ بكذابي الشيعة فقتلهم. إن ممن ينتحل هذا الأمر لهو شر من اليهود والنصارى والمجوس والذين أشركوا. لعن الله زرارة، لعن الله زرارة، لعن الله زرارة. روايات في مرويات تجعل الباحث عن الحقيقة في مصادر الشيعة كحاطب ليل يحمل حزمة حطب فيها أفعى تلدغه وهو لا يدري. السلام عليكم عزيزي المشاهد، هذه الحلقة راح تكون شوي ثقيلة علميا لكنها مهمة جدا لمعرفة حقيقة السنة النبوية وتراث أهل البيت عند علماء الشيعة، وحاولت قدر المستطاع تبسيط المعلومة لكي تكون مستوعبة عند الجميع. حفظ الله كتابه الكريم وسبب له الأسباب وسخر له أقواما أكرمهم بالقيام على حفظه، وكذلك كان الأمر مع سنة النبي عليه الصلاة والسلام، سخر سبحانه لها أقواما أيضا أكرمهم بحفظها وتبليغها ثم تدوينها وتبيين صحيحها من ضعيفها والذود عنها ضد كذب الكذابين ووضع الوضاعين. كيف لا والسنة هي التطبيق العملي لكلامه سبحانه، وهي الموضحة والمبينة والمفصلة لكثير من أحكامه ومعانيه، وهي مع القرآن مصدرا عقيدة المسلم وإيمانه. فما من رواية عن رسول الله عليه الصلاة والسلام إلا وقد عرف مصدرها وصحتها من ضعفها وكيف جاءت ومن رواها وحال الرواه ومآلهم، وكل ذلك متوفر وفي متناول الناس جميعا، وقد دونت في ذلك الدواوين وصنفت التصانيف. فهذه لجمع الصحيح وتلك للضعيف وهذه للموضوعات وتلك للمسانيد وجمع الروايات وهذه لتراجم الرواه ومعرفة أحوالهم، وكل ذلك ضمن ضوابط محكمات تضافرت واجتمعت عليها جهود علماء الإسلام لصيانة مصادر دينهم عن التحريف ولمنع إدخال ما ليس منه فيه. هذه المقدمة أعزائي مهمة جدا لأن الكثير من المسلمين يجهلون وجود هذا العلم الذي يحسدهم عليه الآخرون، ولنا أن نفخر بهذا العلم الشريف الذي انفردنا به. نعم، يحق لنا أن نتفاخر به بين الأمم والديانات. إنه علم الرواية والإسناد، ذلك العلم الذي يدل على اهتمام هذه الأمة بتحري الصحة في نقل دينها عن نبيها عليه الصلاة والسلام بما لم يسبقهم إليه أهل دين من قبل. وكالعادة كان للشيعة موقف آخر وحكاية مختلفة عن باقي المسلمين. كما رأينا في حلقة سابقة موقف الشيعة من سنة النبي عليه الصلاة والسلام، الأمر الذي جعل الهم الأول لمؤسسي معتقدهم ليس تحري صحة نقل السنة، بل كان همهم الأكبر التكريس والتأسيس لما يعتقدونه مسبقا. لذلك جمعوا كل رواية وكل قول يخدم هذا الأمر من قريب أو بعيد بغض النظر عن صحته وثبوته أو ضعفه وعدم ثبوته، وبدون أي ضوابط علمية حقيقية سوى التوافق مع رؤاهم ومعتقداتهم ومواقفهم. وقد كان من الصعب الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم ووضع الروايات عليه، لأن علماء المسلمين كانوا لمثل هذا بالمرصاد. أما الكذب على غيره عليه الصلاة والسلام فهو طريق أسهل، لأنه كان بعيدا بقدر ما عن الرقابة الصارمة التي أحاطت بأحاديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. لذلك امتلأت أصول ومراجع الشيعة المدونة بآلاف الروايات الموضوعة والمكذوبة والمنحولة على أئمتهم، وذلك باعتراف المراجع أنفسهم كما سنرى. هذه الروايات هي التي تعتبر مصدر التلقي الحقيقي لمراجع الشيعة بعد تنحية القرآن وتنحية سنة النبي عليه الصلاة والسلام كما مر علينا سابقا. لكن حتى لو سايرنا مراجع الشيعة في اتخاذهم روايات الأئمة كمصدر رئيسي للتلقي بخلاف ما عليه المسلمين، فهل تثبت هذه الروايات أصلا وتصح عن أولئك الأئمة؟ تعالوا لنكتشف ذلك معا. المثقفون الشيعة لا يستطيعون أن يستشهدوا بأحاديث. هذا المثقف يتعب نفسه في كتابة بحث أو صناعة فكرة أو بلورة مفهوم معين، سواء في مجال الأخلاق أو في مجال التربية أو في مجال الاقتصاد أو في مجال علم الاجتماع، في أي مجال، بمجرد أن يكتب بحثا ويبلور مفاهيم يريد يستشهد عليها بأحاديث ما يقدر يستشهد. لما؟ لأنه لا يوجد عنده كتاب صحيح.
مثل ما قلنا من قبل، اهتم المسلمون منذ أن بدأوا في تدوين السنة وجمعها بوضع الضوابط لرواية الحديث فيما عرف بعلم مصطلح الحديث وعلم الجرح والتعديل. أما الشيعة فقد جمعوا رواياتهم دون أي ضوابط مسبقة، ولم يبدأوا في وضع التصنيف الجاد لعلم مصطلح الحديث إلا متأخرا بعد فترة كبيرة من تأليف أصول مروياتهم. ولذلك قال العالم الشيعي الكبير الحائري: ومن المعلومات التي لا يشك فيها أحد أنه لم يصنف في دراية الحديث من علمائنا قبل الشهيد الثاني. الشهيد الثاني هو الحسن بن زين الدين الجبعي العاملي أو العاملي، المتوفى في القرن العاشر الهجري، يعني بعد وضع كتب الشيعة التي تؤسس لمعتقدهم بحوالي أكثر من 600 عام. المصيبة عزيزي المشاهد أن تصنيف علماء الشيعة لعلم الحديث واهتمامهم بالأسانيد وصحة الأحاديث لم يكن بسبب حرصهم على وصول أحاديث أهل البيت إليهم بشكل صحيح ودقيق كما يأمرنا الشرع بالتثبت والصدق وكما يقول المنطق والعقل. لا أبدا، فالسبب الحقيقي للأسف شيء مخجل عند العقلاء، ولذلك ما راح أستنتج لكم من عندي، بل سأنقل لكم أحد أكبر علماء الشيعة وهو يذكر هذا السبب، وهو العالم الشيعي الحر العاملي، فيقول: والفائدة في ذكره، يقصد ذكر السند في الروايات، مجرد التبرك باتصال سلسلة المخاطبة اللسانية ودفع تعيير العامة، يعني أهل السنة، ودفع تعيير العامة الشيعة بأن أحاديثهم غير معنعنة، يعني عن فلان عن فلان عن فلان. إذن كما يقول العاملي أن ذكر الأسانيد ليس من أجل تحري الدقة، لكنه بسبب تعيير المسلمين للشيعة بأن رواياتهم مجهولة المصدر، وكذلك للتبرك بالأسانيد. يقول أن وجود الخبر في أمثال تلك الأصول المعتبرة مما يورث جواز العمل به. خلاص انتهت القضية. يقول إذن لماذا أنت تقول هذا صحيح، هذا حسن، هذا موثق، هذا ضعيف، هذا مجهول؟ يقول هذا بحسب المقايسة الداخلية في الروايات، وإلا كلها ماذا يجوز العمل بها والاعتماد عليها. في مرآة العقول المجلد الأول صفحة 22. استنسخ علماء الشيعة قواعد مصطلح الحديث من كتب مصطلح الحديث عند أهل السنة كما فعلوا في كثير من علومهم. استنسخوا هذا العلم رغم تعارضه التام مع طريقة علماء الشيعة الأوائل ومؤسسي دينهم في جمع الروايات، وهذا ليس كلامي بل هو كلام عالمهم الحر العاملي، حيث قال: طريقة المتقدمين مباينة لطريقة العامة، والاصطلاح الجديد موافق لاعتقاد العامة واصطلاحه، بل هو مأخوذ من كتبهم كما هو ظاهر بالتتبع وكما يفهم من كلامهم. الشهيد الثاني في أعيان الشيعة المجلد السابع صفحة 153 يقول: مشايخه من علماء من تسموا بأهل السنة وهم 19 شخصا، ومن هنا اتهم الشهيد الأول والشهيد الثاني بأنه علم الحديث الآن موجود عند الشهيد الثاني. هذا المصطلح عليه بعلم الحديث هذا جاء به من أين؟ من علماء السنة. فأسسوا علما آخر أسموه بعلم الحديث، نسخه علماء الشيعة فقط غيروا الاسم فسموه بعلم الدراية، فمزقوا به حديث أهل البيت أيضا. أدى الدخول في علوم الرواية عند الشيعة وتقسيم الروايات إلى صحيح وحسن وضعيف إلى كشف طريقة الاثنى عشرية في جمع أصول دينهم. فيقول الحر العاملي: الاصطلاح الجديد يعني علم الحديث يستلزم تخطئة جميع الطائفة المحقة في زمن الآئمة عليهم السلام وفي زمن الغيبة كما ذكره المحقق في أصوله. فالحر العاملي هنا يعني أن علم الحديث والرجال لو تم تطبيقه سيجبرهم على نسف معظم الروايات التي وصلتهم من زمن الآئمة وزمن غيبة المهدي، وهذا الكلام خطير جدا، فهو يبين أنهم من خلال علم الحديث الذي أخذوه من أهل السنة استطاعوا أن يكتشفوا الصحيح من الضعيف، لكنهم لم يبينوا الحقيقة للأسف، لأنهم سيضطرون بعدها لنسف معظم رواياتهم. وهذا ليس تفسيري لما سبق، بل هو كلام الحر العاملي أيضا، حيث قال رئيس الطائفة في كتاب الأخبار وغيره من علمائنا: إلى وقت حدوث الاصطلاح الجديد بل وبعده كثيرا ما يطرحون الأحاديث الصحيحة عند المتأخرين ويعملون بأحاديث ضعيفة على اصطلاحهم. يعني تقبل أنت من السيد الخوئي
أنه في كتابه معجم رجال الحديث يقول ضعيف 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 ضعيف، ثم يأتي إلى كتابه في التنقيح كل الروايات التي في سندها من ضعفه يقول صحيح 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 صحيح. بعدي أصلا أنت تعتمد على علمه مثل هذا الإنسان أو لا تعتمد بعد؟ ولأن هذا العلم الشريف علم مصطلح الحديث دخيل على علماء الشيعة ولا علاقة لهم في تأسيسه، فقد كان لهم فيه كثير من التناقضات التي تجعله علما بلا فائدة حقيقية عندهم. فيقول العالم الشيعي الفيض الكاشاني: فإن في الجرح والتعديل وشرائطه اختلافات وتناقضات واشتباهات لا تكاد ترتفع بما تطمئن إليه النفوس، كما لا يخفى على الخبير بها. أما عن حال الرواة وجامعي الأصول فقد بين العالم الشيعي الطوسي طامة كبرى تخفى على أغلب الشيعة، حيث قال: إن كثيرا من مصنفي أصحابنا وأصحاب الأصول ينتحلون المذاهب الفاسدة وإن كانت كتبهم معتمدة. كلامه يعني أن أكثر من ألف وجمع تلك الروايات أصحاب مذاهب فاسدة. ويقول الحر العاملي: ولم ينصوا على عدالة أحد من الرواة إلا نادرا، وإنما نصوا على التوثيق، حيث يوثقون من يعتقدون فسقه وكفره وفساد مذهبه. هذا الكلام الخطير ينسف مؤلفات الشيعة من أساسها، لأنه صدر من أحد أكبر علمائهم، فهو يعترف بأنهم يأخذون الدين نقلا عن فساق وكفار ولا إشكال عندهم في ذلك ما داموا ينقلون لهم ما يوافق أهواءهم. وقال العاملي أيضا: ومن المعلوم قطعا أن الكتب التي أمروا عليهم السلام بالعمل بها كان كثير من رواتها ضعفاء مجاهيل. شوف الإمام الصادق عليه السلام هنا شلون يتكلم كلام مناقض أصلا لعلم الرجال. ماذا يقول؟ قال: قلت لأبي عبد الله عليه السلام: جعلت فداك يأتينا الرجل من قبلكم يعرف بالكذب فيحدث بالحديث فنستبشعه. فماذا قال الإمام الصادق؟ هل قال له كذبه؟ ماذا قال؟ قال أبو عبد الله عليه السلام: يقول لك إني قلت الليل إنه نهار والنهار أنه ليل. يعني الإمام يسأل هذا الشخص، قال له: هذا الكاذب اللي أنت تستبشع قوله يقول لك أن الليل نهار والنهار ليل. قال: قلت لا. قال: فإن قال لك هذا إني قلته، يعني الإمام يقول له: إذا قال لك هذا الراوي هذا الكاذب إني قلت الليل نهار والنهار ليل فلا تكذبه، فإنك إنما تكذبني. أما المكثرون من رواتهم مثل زرارة بن أعين وبريد وهما من أعظم رواة الشيعة، فقد جاء ما يدل على ذمهم ذما شديدا من قبل الإمام الصادق رضي الله عنه. فقد روى الكشي عن جعفر الصادق أنه قال: لعن الله بريدا ولعن الله زرارة. وروى عنه أيضا أنه قال: ما أحدث أحد في الإسلام ما أحدث زرارة من البدع عليه لعنة الله. هذا كلام الإمام الصادق. هناك طعون متعددة على زرارة، التفتوا جيدا. يكون في علمكم زرارة واي فيه مشكلة، الروايات الواردة في ذمه أيضا ماذا؟ ليست قليلة وكثيرة جدا. ومع ذلك نجد المديح والثناء على زرارة بن أعين في كتب علماء الشيعة. أما راويتهم العظيم جابر الجعفي الذي روى 140 ألف رواية في كتب الشيعة، منها قرابة 70 ألف رواية عن الصادق وحده، فقد قال فيه زرارة بن أعين: سألت أبا عبد الله عن أحاديث جابر فقال: ما رأيته عند أبي إلا مرة واحدة وما دخل علي قط. فبشهادة الإمام الصادق أنه لم يرى جابر الجعفي عند والده الإمام الباقر إلا مرة واحدة فقط ولم يدخل عليه أبدا، لأن الصادق يسكن المدينة المنورة والجعفي يسكن في الكوفة، ومع ذلك يروي عنه 70 ألف رواية ويعتمد علماء الشيعة روايته ويجلونه. هذا التضارب يدل على أن ميزان علم الرجال لا يمكن للشيعة تطبيقه، ومحاولاتهم لتطبيقه لا يمكن الاعتماد عليه، لما فيها من تناقضات وتخبطات. أما في الروايات فإنهم يقررون العمل بها ولو لم تستوفي شروط الصحة. فمثلا هاشم معروف الحسني في كتابه دراسات في الكافي يقول: إن الصحيح عند المتقدمين هو الذي يصح العمل به والاعتماد عليه ولو لم يكن من حيث سنده مستوفيا الشروط التي ذكرناها. وهذه قاعدة عجيبة، فكيف علموا أنه يصح العمل به إن لم يثبت صدوره أساسا من الإمام؟ كذلك لا توجد لديهم رواية في كتبهم إلا وهناك رواية أخرى تناقضها. فيقول الطوسي في ذلك: لا يكاد يتفق خبر إلا وبإزائه ما يضاده، ولا
يسلم حديث إلا وفي مقابلته ما ينافيه. يقول لو أن هذه الكتب الأربعة والأصول المعتمدة وصلت إلينا بلا اختلالات واضطرابات وزيادات ونقيصة في المتن لسلمنا معكم، ولكن عندما نرجع إلى هذه الكتب الأربعة لا فقط نجد الاختلاف فيما بينها، بل نجد أن الشخص الواحد هو الشيخ الصدوق، هو الشيخ الطوسي، هو الشيخ الكليني، عندما ينقل رواية واحدة في مكانين ينقلها بمتن واحد لو بمتون مختلفة. كل ما سبق من مقولات علماء الشيعة تكشف حقيقة ضعف ثبوت المرويات الشيعية وتنسفها نسفا حتى على شروطهم التي فيها كثير من الاضطراب والاختلاف، وتبين لماذا رفض الإخباريون منهم هذا العلم بالكلية. قال عالمهم يوسف البحراني بصراحة من غير لف ولا دوران: الواجب إما الأخذ بهذه الأخبار كما هو عليه متقدمو علمائنا الأبرار، أو تحصيل دين غير هذا الدين وشريعة أخرى غير هذه الشريعة لنقصانها وعدم تمامها لعدم الدليل على جملة أحكامها. وهذا اعتراف آخر من أحد أكبر علمائهم وهو البحراني بأنه إذا أخضعت رواياتهم للتحقيق والتنقيح فسيظهر كذب وعدم ثبوت معظمها. ويؤكد هذا الأمر أيضا الحر العاملي حيث يقول: وأصحاب الاصطلاح الجديد قد اشترطوا في الراوي العدالة، فيلزم من ذلك ضعف جميع أحاديثنا لعدم العلم بعدالة أحد منهم إلا نادرا، بمعنى أن رواة الشيعة مجاهيل إلا ما ندر. هل يصح أن نستخدم مبضع الجراح الرجالي أو مشرط ضوابط علم الرجال في قضايا المناقب والفضائل والرذائل في الجهة الأخرى المعادية لمدرسة أهل البيت عليهم الصلاة وأزكى السلام، وأن نستخدم تلك الضوابط الرجالية الدقيقة في فرز الأخبار الصحيحة أو الموثقة أو الحسنة أو الضعيفة التاريخية في قضايا المصائب التي جرت على أئمة أهل البيت عليهم الصلاة وأزكى السلام وأتباعهم أم لا؟ الإجابة على ذلك: لا يعقل ذلك ولا يصح ذلك. علم الرجال يحكم بالإعدام على كثير من الأحاديث التي تخبرنا عن شؤونات الأئمة من ولد الحسين وعن مقاماتهم وعن كراماتهم ومعجزاتهم وحتى عن ظلامتهم وكيف استشهدوا وقتلوا. فلماذا سبب ضعف التشيع؟ تضعيفهم للكافي بهالسهولة. 5000 6000 7000 10,000 حديث يوقعون. هذه مصيبة كبيرة أخوتي الكرام. فواحدة من جملة الأسباب هي وجود علم الرجال والدراية، هذا العلم الدخيل التافه. أما الأصوليون من الشيعة فقد رحبوا بهذا العلم على اضطرابه وتناقضه عندهم، ورغم هدمه للروايات التي يعتمد عليها المعتقد الشيعي، لأنه يتيح لهم إنكار ما يستشنعه المسلمون عليهم من روايات بها الكثير من الخرافات والأقوال التي تخالف صريح القرآن الكريم وتنافي العقل بحجة أنها ضعيفة، فيعطيهم ذلك مساحة أكبر في المناورة والجدل. فهم لا يستطيعون إثبات شيء لهم فعليا عن طريق هذا العلم، لكنهم يستطيعون التهرب من الروايات الشركية والكفرية والخرافية بواسطته، لأنهم بسهولة كبيرة يستطيعون الطعن في رواتها. لكن تعديل رواة الشيعة من المهمات شبه المستحيلة، وقد وصل الأمر ببعض رؤوسهم أن أنكروا الاحتجاج بكتب الروايات عندهم بالكلية. قال جعفر النجفي الملقب بكاشف الغطاء، وهو شيخ الشيعة الإمامية ورئيس المذهب في زمنه، عن مؤلفي الكتب الأربعة الرئيسية عند الشيعة، يقول: والمحمدون الثلاثة كيف يعول في تحصيل العلم عليهم، وبعضهم يكذب رواية بعض، ورواياتهم بعضها يضاد بعضا، ثم إن كتبهم قد اشتملت على أخبار يقطع بكذبها. ويقول الشريف المرتضى ناسفا جميع روايات الشيعة وحاكما عليها بأنها لا يمكن الاحتجاج بها، يقول: دعنا من مصنفات أصحاب الحديث من أصحابنا فما في أولئك محتج،
ولا من يعرف الحجة، ولا كتبهم موضوعة للاحتجاج. والذي ثبت عندنا من حجية السنة هو ألفاظ الراوي وألفاظ الإمام. إذن لا قيمة لهذه الروايات، لا قيمة لها، لا قيمة لها، ساقطة عن الاعتبار إلا إذا أحرزنا أن هذه المعاني يقينا قريبة مما أراده ماذا؟ الإمام عليه أفضل الصلاة والسلام، ودون إثباته 133 مرة خرط القداد، مو مرة واحدة. حينما يستدل أحد على الشيعة بروايات كتبهم وبأبواب كاملة فيها لبيان حقيقة مذهبهم وحقيقة عقائدهم التي لا يقول بها مسلم، يأتيك الجواب المشهور بكل ثقة وفخر: نحن ليس لدينا كتاب مخصص للصحيح فلا إلزام علينا. فإننا في مدرسة أهل البيت لا يوجد لدينا كتاب نطلق عليه أنه الصحيح، وأن كل ما ورد فيه من الروايات روايات صحيحة. لا يوجد لدينا كتاب بهذا المعنى، وليس هذا نقصا. يفرحون ويتفاخرون بأنه ليس لديهم كتاب صحيح، وهكذا يديرون ظهورهم كي لا يقام عليهم حجة بما في كتبهم. وهنا تساؤل العقلاء منهم: هل يوجد أهل ملة على مر التاريخ يفخرون بأنه ليس لديهم كتب صحاح؟ وفي الختام نتساءل ويتساءل معنا كل صاحب عقل: يا ترى أين كان الاثنى عشر معصوما خلال فترة 3 قرون؟ لماذا تركوا الشيعة من غير كتاب واحد صحيح؟ لماذا لم يجمع المهدي كتابا لهم في غيبته الصغرى التي دامت أكثر من 70 عاما؟ لماذا لم يجمع أحد من سفراء المهدي مثل هذا الكتاب؟ أليس من ضروريات وجود الأئمة حفظ الدين من الخطأ والزيادة والنقيصة؟ لماذا تركوا أقوالهم ينقلها رجال كثر فيهم الكذب من أمثال زرارة وجابر الجعفي وسهل بن زياد؟ لماذا تركوهم يعتمدون على بشر يصيبون ويخطئون من أمثال الكليني والطوسي والقمي والمجلسي والنوري؟ لماذا تركوا تحقيق هذا الجمع لأناس يخطئون ويصيبون ويختلفون فيما بينهم في تحديد الصحيح من الضعيف، ومن غير وجود قواعد ثابتة متفق عليها في الجرح والتعديل يمكن بها معرفة المصيب من المخطئ من أمثال الحلي والسبزواري والخوئي والخميني والصدر والسيستاني؟ أسئلة كثيرة ترد على عقل الباحث عن الحقيقة لن يجد لها جوابا علميا مقنعا. للحديث بقية إن شاء الله. دمتم في أمان الله. التجوري، اشترك بالقناة وفعل زر التنبيهات لتصلك التحديثات أولا بأول.